السلام عليكم خوتي المشاهدين، مرحبا بكم عندي في قناة حموده تي في. خوت عندنا هاد الحولي ها هو باغي يبيعو مولاه. المهم انا دخلت عندو قال لي لوحوا لي في قناه، لا خديتو من عندو غنعاود نلوحو لكم، ما خديتوش من عندو راه غادي نلوحو ونخلي لكم النمرة ديالو. الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. اليوم نقول لكم التاريخ الخوت، راه بقى عندو، كنت خديت عندو هو هذا اللي خديت عندو دوك الربعه، وباقي عندو هذا واحد. الله يسخر ويجيب التيسير للجميع. هاد الحولي راه اثنين، الحولي راه فيه نص تقريبا، راه داير حتى الذبيحة مزيان، العقيقة وكلشي ناضي. حولي مليح راه اثنين، راه السردي جيتها بحال يجي. حولي مليح تبارك الله الخوت، راه متزوز، راه جاي خلف الصوفه ديالو. الله يسخر ويجيب التيسير الجميع. اثنين ومهرس من الجهة الرباعية، باش نقول لكم داكشي مضبوط. الا بغيتو النمرة ديالو راه نلوح لكم دابا ونخليكم في الشاشة. الله يسخر ويجيب التيسير الجميع. اليوم ما قلت لكم التاريخ، اليوم 3 نوفمبر 2024، 3 في شهر 11 2024. الله يسخر ويجيب التيسير الجميع. ما تنساوش الاشتراك الخوت في القناة. قول النمرة ديالك يا عيسى خويا. 06 71 72 72 16. هذا تربتي عليا شوية. 06 71 72 72 16. 06 واحد قول لي، نقولها لي. 06 71 06 71 72 16. 06 71 72 72 16 في الاخر. الله يسخر ويجيب التيسير الجميع. حاولي مليح. الثمن راه تهضروا معاه في التليفون ويقول لكم الثمن. الله يسخر الجميع. حاولي هو مليح تبارك الله. هو اللي كان باع لي دوك الربعه راه باقي عندو هذا. الله يسخر ويجيب التيسير الجميع.